نهديك السلام يا أم الله القوي الجبار الذي أوعب السماء والأرض عزا واقتدار. نهديك السلام يا من أضحت أم المختار قبل كون الشمس وهي بتول فخر الأبكار. نهديك السلام يا أم الابن وابنة الأب الرب القديم الذي قد جبل آدم من تراب. نهديك السلام يا من ولدت رب الأرباب الذي صور حواء لآدم ليشكر الوهاب. سعديك مريم يا من صارت أم القدوس الذي قد حبى سلالة لاوي قداسة النفوس. سعديك يا من حل في حشاك بطهر محسوس وحيد الأزلي وشعاع الآب الضياء المأنوس. افرحي يا من من ثدييك غذوت الخالق حليبا كافيا وهو الكافي جميع الخلائق. يا من حملت على ذراعيك بحب فائق من تزيحه قوات العلا فوق المشارق. للبتول مريم يعطي الطوبى جميع القبائل لأن المولود منها قد محا سكر الرذائل ونحن الضعفاء لديها نقدم خير الوسائل قائلين اشفعي يا مجيبة كل راج وسائل. نمجدك يا من أشرق منها وبدد الغيوم بطبعيه بدا ومشيئتيه وحيد الأقنوم لك ولوالدك وللروح القدوس شكر مختوم ثلاثة أقانيم إله واحد ليس بمقسوم. نهديك مجدا يا أيها الأب والابن الوحيد والروح القدوس لنعطى رحمة في الدهر الجديد.